بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة 102 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين. هنتكلم بقى النهاردة عن بعض شهداء بدر اللي قدرت أستاذة هالة توصل لهم من الكتب. يعني احنا مش اخترنا منهم حد معين تفضيلا على باقي الشهداء، لا خالص، لكن اللي وصلت له ايدينا، يعني اللي قدرنا نوصل لهم هنتكلم عنهم. أول واحد هنتكلم عنه عبيدة بن الحارث بن المطلب بن عبد مناف بن قصي القرشي وأمه من ثقيف. عبيدة ده اختلف على اسمه، هل هو عبيدة ابن المطلب ولا عبيدة ابن يعني عبيدة بن الحارث ابن المطلب ولا عبيدة بن الحارث ابن عبد المطلب؟ إذا كان ابن عبد المطلب فهو هيبقى ابن عم النبي عليه الصلاة والسلام، حارثة ابن عبد المطلب. أما لو كان ابن حارثة ابن المطلب فهو هيبقى ابن عم جد النبي عليه الصلاة والسلام، اللي هو هيبقى ابن عم جد النبي، هيبقى ابن عم عبد المطلب. مش مهم، هم اختلفوا في الكتب على الاسم، ما مش متأكدين هو أنهي حارثة فيهم. فالمهم انه هو كان قريب جدا من النبي عليه الصلاة والسلام، وهو النبي أمره على أو عقد له أول لواء في الإسلام في سرية رابغ، وهو كان في مقام ابن عم النبي عليه الصلاة والسلام وكان قريب منه جدا. كان أحد السابقين الأولين، هو كان أكبر من سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام ب10 سنين. هو هاجر هو وأخوه طفيل وحسين، وكان بيوصفون هو كان ربعا من الرجال، يعني ما كانش لا طويل ولا قصير، كان مليحا، يعني كان حلو وسيم. كان كبير المنزلة عند النبي عليه الصلاة والسلام، وهو اللي بارز رأس المشركين عتبة بن معيط يوم بدر. مش احنا قلنا ان طلع 3 من المشركين من الصناديد، واحد بارز سيدنا علي، والتاني بارزه سيدنا حمزة، والتالت بارزه الحارث ابن الحارث، عبيدة بن الحارث. والاثنين اختلفوا ضربتين، يعني ضربوا بعض لغاية ما الاثنين قتلوا بعض. ف علي وحمزة شدوا عليه على عتبة فقتلوه وخدوا عبيدة، وكان فيه رمق، وبعد كده توفي. النبي عليه الصلاة والسلام كان مأمر عبيدة على 60 راكب من المهاجرين في سرية رابغ، وعقد له أول لواء في الإسلام. ده أحد شهداء بدر. تاني واحد عندنا عنه معلومات عمير بن أبي وقاص، ده أخو سعد بن أبي وقاص رضي الله عنهم. الاثنين بقى طبعا عارفينهم من بني زهرة بن كلاب، أخوال النبي عليه الصلاة والسلام. هو عمير بن أبي وقاص بن أبي أهيب الزهري أو الزهري، أخو سعد بن أبي وقاص. مين اللي قتله؟ عمرو بن ود العامري. اللي مين قتله بقى عمرو بن ود ده؟ يوم غزوة الخندق سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه. في رواية عن أبي بكر بن إسماعيل بن محمد بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص قال: رأيت أخي عمير بن أبي وقاص قبل أن يعرضنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر يتوارى. يعني هما كان يوم بدر النبي عليه الصلاة والسلام لسه هيبص عليهم كلهم عشان يشوف هياخد مين ومش هياخد مين، فعمير ده كمان عمال بيستخبى ورا الناس. سعد سأله: مالك انت بتعمل كده ليه؟ يعني فقال له: انا خايف لان النبي عليه الصلاة والسلام يشوفني فيستصغرني فيرجعني، وانا عايز اخرج لعل الله ان يرزقني الشهادة. عنده 16 سنة او اقل، اصغر شهيد في بدر. فلما عرضوا فعلا على النبي عليه الصلاة والسلام استصغروا وردوا فبكى، فالنبي خلاص سابه لما لقاه مصر وبيعيط، فرح سابه. وفعلا سعد بيقول: كنت بلبسه الحمائل بتاعت السيف، يعني بيلبسها له بصعوبة لأنه هو صغير، هو يعني لسه. المهم ان هو فعلا استشهد وهو ابن 16. ثالث واحد سعد بن خثيمة، استشهد سعد بن خثيمة في بدر، وكان مع أبوه في الغزوة دي. إيه اللي حصل بقى؟ قال ابن حجر: قال موسى بن عقبة عن ابن شهاب
استهم يوم بدر أو استهم يوم بدر دلوقتي أنا هقول لكم الحكاية من غير ما نقراها. خثيمة وأبوه عايزين يخرجوا لغزوة بدر مع النبي عليه الصلاة والسلام، فما ينفعش الاثنين يخرجوا ويسيبوا النساء والزراري، يعني النساء والأطفال لوحدهم، فلازم واحد فيهم يقعد على خدمة الضعفاء دول. فطب نعمل ايه؟ احنا مختلفين، الاب والابن كل واحد فيهم عايز يخرج، فراحوا عاملين ايه؟ كان في حاجة اسمها زي القرعة كده، احنا بنقول عليها قرعة، بيضربوا بالسهام واللي سهمه يخرج يبقى هو ده، بيكتبوا يعني الله اعلم بالظبط زي القرعة، نكتب اسامينا وناخد واحدة عشوائي فيطلع اسم مين هو ده اللي يطلع الحرب اللي يروح. فمين اللي طلع السهم بتاعه؟ طلع سعد اللي هو الابن ابن خثيمة. فأبوه قال له يا بني أسرني اليوم، يعني فضلني عليك، يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. فسعد قال له لو كان حاجة غير الجنة كنت أثرك على نفسي، لكن الجنة لا. فخرج فعلا سعد البدر واستشهد فيها. وأما أبوه خثيمة استشهد يوم أحد، يعني ما طولش كتير. والموقف ده من سعد رضي الله عنه بيدي قد ايه صورة مشرقة عن مدى حرص وتسابق الصحابة رضوان الله عليهم في انهم يخرجوا لغزوة بدر للقتال وللجهاد في سبيل الله، وانهم كانوا بيتنافسوا في الحرص على الشهادة والموت في سبيل الله، برغم من ان سعد كان ابن بار وكان مطيع لأبوه وكان محب جدا لأبوه، إلا إن الجنة ما قدرش يقاومها. وفي نفس الوقت سبحان الله كان ربنا مقدر ان الابن هو اللي يروح بدر ويستشهد. يعني مثل عظيم جدا على الحماس والتضحية في سبيل الله والجهاد، وقد ايه الناس كانوا يعني فعلا عايزين الشهادة. فهو قال لابوه يا أبتي لو كان غير الجنة فعلت، كنت أثرك على نفسي أي حاجة في الدنيا، لكن في الجنة لا، مش هأثرك على نفسي. وفعلا ربنا رزقه الشهادة. كمل الحلقة الجاية بإذن الله.